السلام عليكم أحبائي، معنا اليوم مع كيفية إخراج رندر بسيط لكن بواقعية. كيف أحصل على واقعية من صورتين الفرق بينهم بسيط جدا، لمسات بعطيني تفاصيل أكثر من أجل الواقعية. هذا السؤال صدقا متكرر من مجموعة من طلاب الأعزاء، وحبيت أني أجاوبه بشكل بسيط وشكل لطيف. لمسات خفيفة حتؤدي إلى الواقعية في شغلك. تابعوني. بداية أحبائي، مع هذا الموقع، هذا موقع بيقدم Seamless Texture، يعني صور قابلة للتكرار بريزولوشن عالي 4K. طبعا مجاني بالكامل، ممكن تستخدمه، حيكون في أسفل الفيديو رابط يوصلك عليه. حختار صورة من أي الصور اللي عندنا هون. حلاحظ إن الصورة عندي يعني هون في عندنا فري داونلود. أوكي، إذا حاب تتبرع للجماعة هذول يخلف عليهم يعطيهم ألف عافية، جهدهم مبارك. حنعمل داونلود لهالصورة، ولاحظ إنها 4K. هاي الصورة حجمها 4K، يعني كثير ممتازة. أنا ما عندي إلا هالصورة هاي. كيف أحول الصورة هاي وتتحول معاي لتكتشر ممتاز؟ هذا موقع كمان مجاني، وبيقدم لك خدمة النورمال ماب أونلاين بس بكبسة واحدة. ممكن نسحب الصورة مباشرة على الهايت ماب أو التكتشر، أو عندك بيكتشر، وبالحالة هاي بعطيك النورمال ماب. النورمال ماب من أجل الواقعية، وبعطيني كمان ديسبليسمنت ماب، امبيانت اوكلوجن ماب، وسبيكولر ماب. برنامج رائع جدا مجاني وبالكامل. حنشوف مع بعض كيف ممكن اسحب صورة عليه تتحول لاكثر من صورة. وهي الصورة اللي نزلتها قبل قليل، لو عملت رايت كليك ودخلت على خصائصها حلاحظ انها سيملس، وحجمها نوعا ما 4 ميجا بوينت 8. لو دخلنا على الديتيلز حلاحظ انها 4 كي، يعني 4000. ممتاز دامج، يعني وضوحها عالي جدا. الان رح اسحب الصورة هاي والدراج مباشرة على الصورة. هلاحظ انه بس يحملها مباشرة حيعطيني اياها 3D بهالطريقة. وعندي القدرة اني اشوف النورمال، اشوف الديسبليسمنت، وهي كلها مجانية بالكامل. لكن نشتغل على النورمال ونحاول نحصل على الليفل مناسب، يعني قليل جدا. يفضل لون ازرق ونشوفه دائما وباستمرار. حبيت اشوف الصورة 3D بشكل اكبر، ممكن تعطيها هنا بدل ما تكون كيوب تكون بلين او تكون سفير مثلا بهالطريقة. ممكن حتى تكبر الحجم وتحاول تتجول، تعملها فلاي اراوند بهالطريقة. الآن حصلت على النورمال ماب، ممكن أحصل على ديسبليسمنت ماب. ديسبليسمنت ماب محتاج منك بلاك أند وايت، فممكن نزيد الكونتراست أكثر. شوف الفرق الآن كيف. شوف النتيجة مباشرة من نفس اللحظة بشوفها 3D. فهذا الويندو بعطيك هاي الإمكانية. شاربنس أكثر، بعطيك وضوح عالي أقل. أو ممكن أعملها انفرت، أعكسها للصورة بحيث يكون الأسود أبيض أو الأبيض أسود. هاي ما يتعلق بالديسبليسمنت. هاي بتعطيني حجم للصورة ليتر. الامبيانت ممكن استخدم الامبيانت تكون عبارة عن جلوسنس او ريفليكشن، يعني بحسب اللون الابيض والاسود اللي فيها. ممكن العب فيها. بالنهاية ما في ارقام معينة لازم تمشي عليها هون. الهدف الموضوع انك تكون فاهم بالضبط اللي بطلب. اذا كان في عندي امبيانت، بصراحة الامبيانت انا ما بتلزمني، لكن بيلزمني انها تكون للريفليكشن في هذا المثال بالذات. فالريفليكشن بده ابيض. ابيض يعني في انعكاس، اسود يعني ما في انعكاس. حيكون راندوم بالنسبة للانعكاس بهالطريقة. مناسب. السبيكولر ممكن استخدمها تكون عبارة عن جلوسنس، اللي هي عبارة عن اللمعة. فكل ما يكون فيها فاريشن أكثر، تغير بين اللون الأبيض والأسود أكثر، كل ما تكون فعالة أكثر لهذا الموضوع. فنحاول نعطيها يعني، حط بعين اعتبار إنه الأبيض يعني فيه لمعة، الأسود يعني ما في لمعة. والأبيض هون انعكاس بالأميت، والأسود يعني ما في انعكاس. فممكن نعدلها، ممكن حتى نزيد قوتها اكثر لتر. ممتاز. هاي انا عجبني الموضوع كله. حابب تنزل الصوره هاي بالذات تعطيه داونلود، حابب تنزلهم كلهم مع بعض تعطيه اول. عملت اول، حلو على نفس الديستنيشن اللي قبل قليل. وما ننسى انه حجمها 4 كي. هاي سيب لي السبيكولر، وهي الامبيانت اوكلوجن، وهي الديسبليسمنت ماب، وهي النورمال ماب، وكله مجانا. تخيلوا. طبعا حيكون في رابط في اسفل الفيديو للي حابب يدخل على النورمال ماب اونلاين. والآن داخل برنامج الماكس نبلش من الزيرو، نعمل فايل، ريست، حرسم بوكسز ستاندرد، يعني حملها اشي بسيط. حتكون مثلا قياسها 3 متر تاب 3 متر تاب 3 متر، واعطيه حرف الزي ال دبليو، واخذها شيفت مع موف عشان اخذ نسخة ثانية اخرى لها. اسكوبي. حروح على الماتيريال. بداية هاي الماتيريال عندي هون، وهي الصور اللي دخلتهم الآن. حسحبهم بشكل دراج بهالطريقة. هاي الصورة الأصلية، وحختار باقي الصور بالطريقة نفسها.
الامبيانت اكلوجن، السبيكولر، النورمال، وحختار كمان معهم الديسبليسمنت. اذا طلعت معي هاي بالخطا كليك عليها بلاحظ انه في 4 اسهم. اوكي، حابب تثبتها وين بالضبط حطها على السهم مباشره بتثبت عندك توك في المنطقه اللي هون. تمام. الان عشان اعمل هذا الشيء بدي ارتبهم، حروح على فيرتيكال تلت اللي هو يرتب لي اياهم بشكل ستريت. بصراحه لازم اكون ماشي على تكنيك معين. لو رحنا على فيري MTL ستاندرد، طبعا هذا الشيء ينطبق على فيري وعلى كورونا. يفضل ما ادخل ديفيوز مباشره على الموضوع ابدا. الموضوع شوي بيختلف. حروح على النورمال. اوكي، النورمال ما بتركب مباشره عندي على البمب، لمسات بسيطه حتؤدي الى واقعيه اكثر عندك. حاعطي رات كليك ماب فيري وادخل كونكشن او كونفرتر بحول النورمال ماب لبمب اسمه فيري نورمال ماب. ممتاز. هو باخذ منك اديشنال بيت ماب اللي هي البمب. حختار نورمال وابعثها مباشره على البمب. طبعا قوه البمب عندي 30، ممكن اغيرها ليتر. الان حسحب الصوره واعملها دراج على الاوبجكت بهالشكل. حختار ريندر، بس ما بصير ريندر بدون لايت، لازم يكون عندي مصدر ضوئي. فبنختار بلين لايت بهالشكل، حرفعه للاعلى واوجهه عن طريق موديفاي واروح على اختار التارجتد انه اوجه لي اياه بهالشكل نفس القوه، ما في شيء مهم كثير. حختار انتراكتيف ريندر وحبلش اعمل بلاي. الان بدي اشوف النورمال لوحده، دراج بحطها على الشمال هون واطلع عليها بهالشكل. الضوء قوي نوعا ما، حروح على الضوء نفسه بحكي له بدل 30 اعطيني اياه مثلا 10 القوه. نقرب اكثر حلاحظ انه في سيمز. اوكي، بلش يطلع عندي السيمز. ممتاز. الان ما بدي الديفيوز، اخر شيء الديفيوز بدي انعكاس، يكون انعكاس موجود. فبختار this bitmap for reflection اللي هي الصوره هاي اللي اسمها الامبيانت اوكلوجن، ممكن استخدمها للانعكاس بهالشكل ريفليكشن. صار عندي شويه انعكاس. بدي اللمعه تطلع عندي، لازم يكون في عندي جلوسنس للريفليكشن. فلو اخذنا زاويه وطلعناها بهالطريقه حلاحظ انه في عندي انعكاسات بلشت تطلع. هاي الانعكاسات ممكن ازيدها واقللها حسب اللون نفسه. فممكن ازيد البرايتنس اكثر، اقلله اكثر، اكبره، يعني حسب اللون نفسه. فلو عملنا كلوز لكل المنيو اللي عندنا هون حلاحظ انه في عندي كوردينيتس، احداثيات، نويز، بيت ماب، بارامتر، تايم، اوتبوت. هاي اوتبوت بدي اياها. حروح على النقاط السوداء والبيضاء في الصوره، حفعل الاوبشن واختار ذس اوبشن اللي هو اعلى نقطه في اللون الابيض، رقمها 1. ممكن ازيدها او اقللها، حينعكس ويتاثر الموضوع عندي هون مباشره. نعطيها 2، نبالغ فيها شوي فصار عندي انعكاس. ما في اي تكستشر، ما في اي ماتيريال without ريفليكشن. لازم يكون في انعكاس، لكن مرات بيكون بسيط جدا ومش مبالغ فيه. الان القطعه النهائيه بتكون عن طريق الديفيوز. لما اختار ديفيوز دن بيكون اعطتني الاحساس النهائي. لكن حاب احكي لكم لمسه حلوه وبسيطه تؤدي الى فرق واضح. معلش حبايبي تحملوني، لمسات خفيفه حتتفاجئوا قديش حتكون مميزه. لكن مش على الماكس، حنعمل ستوب للماكس ونروح على برنامج الفوتوشوب. انا الان حبايب في برنامج الفوتوشوب حنعمل عمليه عزل بس. لاحظوا انه في فرق باللونين وهذا الشيء حيساعدنا كثير. حروح على سيلكت، قائمه سيلكت، واختار كلر رينج واختار اللون اللي عندنا هون. اخترته. لاحظوا انه في عندنا اوبشن بالبلس اني ازيد كمان، لانه في مناطق لسه مش متعرف عليها. اعطيه بلس عشان ياخذ لي كمان مناطق اخرى، لانه شايفين اللون الاحمر للبريك هو عباره عن الوان فاتحه والوان غامقه. بدي احاول اعطيه اكثر من منسوب بالكلر عشان يفهم بالضبط علي اللي انا بدي اياه. فاكثر من وحده بشكل عام ليطلع عندي هذا الاحساس. اوكي، ممكن اعطيه انفيرت واشوف الفرق. ممتاز. عندي في المنطقه اللي هون لسه فيه، نحاول نشوف بالضبط وين تأثيره، وين هو طالب أسود عندي هون أعطيه إياهم لمسات بسيطة وحنخلص الشغل. تمام. الآن حختارها أوكي. لاحظوا إنه أعطاني في المنطقة في سيلكشن الداخلية. كيف أتخلص منهم؟ بكل بساطة حروح على سيلكت واروح على موديفاي للسيلكشن واعطيه اكسباند، اعكس لي العملية، خلي لي السيلكشن واعطي اوكي. الآن شوف أخذ بس الفريم ان بتوين، يعني ماخذ أشياء بسيطة بالداخل بس ما عندنا أي مشكلة. هذا الشيء بدي يكون بلون ثاني. كنترول زائد جي من جوردن. الآن لاحظوا إنه أعطاني منطقة منفصلة بالباك جراوند. دبل كليك على القطعة من أجل إني أعدل اللون الخاص فيها، وبدي أعطيها أوف من لاير ستايل. لما عملت دبل كليك طلع لي لاير ستايل، أعطيها كلر اوفرلي وحيكون لونها أبيض عشان الديسبليسمنت حياخذ أبيض من الأمام. دن
انتهى الموضوع، اموري بيرفكت. بس هذا اللي انا محتاجه. حبيت تزيد تفاصيل اكثر، القطعه اللي تحت لازم افك القفله اللي عليها، دبل كليك عليها مره ثانيه عشان يطلع لي لاير ستايل اجين، واعطيها كلر اوفرلي، لكن هالمره حيكون بلاك بهالشكل. اختار المنطقه اللي هون. بس هذا المطلوب عشان نعمله. حسيبها الان فايل سيف از، وحستخدمها داخل برنامج الماكس على ديسبليسمنت مود. حروح على فايل سيف از كوبي، وبدي اياها بديها تكون طبعا PNG عشان الوضوح يكون اكثر، وبديها بدل النورمال، بدل الديسبليسمنت، ما بدل هاي بالضبط. نعطيها سيف يس، اوفر رايد يس، وروح الان على الماكس واستخدمها داخل برنامج الماكس. حختار الصورة، رايت كليك ماب، فيري بيت ماب، وحطلب الصورة اجين. هاي الصورة حركبها فعليا وين؟ على معدل للقطعة، يعني حاعمل سيلكت على القطعة واعطيها فيري ديسبليسمنت ماب، واحاول اعطيها بس الماب، اعملها دراج في هالمنطقة اللي هون، دراج في هالمنطقة اللي هون، نعطيها بلاي. مباشرة اعطاني هذا الاحساس. شوفوا الان لما يكون في عندي نفس الماتيريال فيها واقعية عن طريق لمسات بسيطة شباب. يعني حبايبي انا بدي يعني شغلكم يكون بيرفكت صدقا. فاخر مرحلة بتكون عبارة عن الديفيوز، اعملها دراج على الاوبجكت تطلع معي بهالشكل. ذاتس ات. هذا ما يتعلق في محاضرة اليوم. ولو اخذنا ماتيريال فيري MTL وبعثناها نفس الديفيوز على القطعة الأخرى، الثانية هاي لونها أخضر، دراج وديها، حتحسوا بالفرق الآن، حتحسوا فعليا بالفرق بين الاثنين. وفي عنا باراميتر خاص بالديسبليسمنت مود، بقدر أزيد الأماونت، خليها مثلا 3، شوف كيف تبرز أكثر للأمام، بس نوعا ما مو طبيعي، حاعطيها تكون 0.02 بهالطريقة. بتمنى يكون عندكم شتات واقعية، لأنه الواقعية عبارة عن نظام كثير ممتاز. في نقطة كثير كنت حابب أحكي لكم إياها، ما يتعلق في الماتيريال السايز الحقيقي. في أعلى الفيديو حيكون إن شاء الله معنا رابط لكيفية التعامل مع الماتيريال الحقيقية للي حاب يستزيد معلومات. جزاكم الله خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.